أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أعمل وصفة بسكوت الشوفان بالموز. وصفة صحية جدا وغنية بالألياف والفيتامينات والمعادن الهامة للجسم، كتير سهلة ومكوناتها متوفرة وبسيطة. مكونات وصفة بسكوت الشوفان والموز: رح نحتاج إلى 1.5 كوب من الشوفان سريع التحضير، موزتين مستويين متوسطي الحجم، 3 كوب من الزبيب وممكن نستعمل أي نوع بنفضله من الفواكه المجففة، 3 كوب من اللوز المقطع وممكن نستعمل أي نوع بنفضله من المكسرات، وممكن كمان استعمال رقائق الشوكولاتة. أول خطوة رح نقشر الموز ونوضعه في وعاء، رح نهرس الموز بالشوكة بشكل جيد حتى يصبح طري وخالي من أي تكتلات. رح أضيف الشوفان سريع التحضير على الموز المهروس وأقلبه مع الموز حتى يشكل عجينة متماسكة ومتجانسة. بعد ما تمازج بشكل جيد رح نتركها لمدة 10 ل 15 دقيقة حتى يتشرب الشوفان طعم الموز ويصير طري. بعد ما تركته لمدة 15 دقيقة رح أضيف الزبيب واللوز المقطع وأقلبهم مع الشوفان والموز حتى يصيروا عندي بهذا الشكل. في صينية عليها ورق زبدة ومدهون بزيت حتى ما يلزق البسكوت، رح أشكل عجينة الشوفان والموز بهذا الشكل، وأوضعها في صينية الخبز. بعد ما خلصت تجهيز الصينية رح أدخلها في فرن ساخن على درجة حرارة 180 مئوية لمدة 15 ل 17 دقيقة. بعد 17 دقيقة طلعت الصينية من الفرن وخليتها تبرد، وهلأ رح أشيل البسكوت وأوضعه في وعاء. ممكن نحفظ البسكوت في الثلاجة لمدة أسبوع. قوام البسكوت رح يكون طري وغير مقرمش. ممكن ناكلها كفطور سريع أو كسناك مغذي، ومع كوب من الحليب رح تكون أشهى وأكثر فائدة. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة وشوفوا الفيديوهات السابقة. لا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.